الحمد لله جامع الشتات غافر الزلات مقيل العثرات سامع الأصوات مجيب الدعوات يعلم ما مضى وما حضر وما هو آت تخشع لجبروته الأصوات وتذكر لذاته العبرات يهدي عباده للصالحات قبل الممات ويلهمهم استدراك الهفوات من قبل الفوات ويمحو عنهم خطايا الخطوات إلى الخطيئات ويهبهم في الدنيا لذة المناجاة وفي الأخرى سرور التحيات أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وهو المرتجى في الرخاء وعند الملمات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة أرسله الله للثقلين كافة بالهدى والبينات وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين السادات وعلى أزواجه العفيفات الطاهرات وعلى أصحابه الميامين أولي المروءات وعلى من اتبعهم وسار على طريقهم ما أقبل صبح وما ليل فات وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر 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 لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر عدد ما حجوا البيت ولبوا. الله أكبر عدد ما وقفوا بالمشعر الحرام وعند الجمرات رموا. الله أكبر عدد ما طافوا بالبيت الحرام وسعوا. الله أكبر عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أما بعد فأوصيكم أيها الحجاج ونفسي بتقوى الله بالسر والعلن والخلوة والجلوة والغضب والرضا فهي زاد الراجين ووصية الله للأولين والآخرين. هي سفينة النجاة وسلم الفلاح ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. فأروا الله من أنفسكم حجا خالصا وتوبة نصوحا فإنه ما دعاكم إلى بيته إلا ليغفر لكم وما استجبتم لدعوته إلا ليمحو خطاياكم. فإنه لا يظلم من رجاه ولا يرد من دعاه ولا يخيب من أمله. إنكم في حج عباد الله حج ينطق بحرفين اثنين لا ثالث لهما. ينطق بحرفين اثنين لا ثالث لهما الحاء والجيم يختصران تلكم الغاية أيما اختصار ففيهما من المناسك والعبر والعظات والرحمات ما تقر به العيون وتسكن به النفوس وتسمو به الأفئدة. الحج حرف الحاء ثم الجيم مغزاهما بانا لكل فهيم. فالحاء حل